مع الكرامة FM تحلى الايام. قال السيد جال الخنقة وحرج في السهلة كيف طلق جراه، من نظرته تغدو حوز وملاك حامل جعد ملاه. تو عمتين في سيدي علي بن اولاد سيدي علي بن جاب 8 اولاد، 8 اولاد كل عرش، عبد وعبد الله وعبيد وعبد الجواد ومحمد صغير الدينا وعون وابو جمل وابو الحسن، هذا اولاد ومكتفه الارض هذه وراجل صالح، راجل. من وقتاش تعملوا الجامعة والعباد؟ هو مولود الساعة، مولود 905 هجري. قداش عاش؟ 905 هجري وتوفى 1025 هجري، عاش 120 سنة وخذا 5 نساء، جاب منهم 8 ولا 9 أولاد، منهم واحد مات ما الراس. يعني 9 نساء جاب منهم؟ الخمس نساء جاب منهم 9 أولاد، واحد ما ثراش مات بكري والآخرين قاعدين عروس يمشوا. الجامع هذا من وقتاش تعمل ومن وقتاش العباد ولات تجي؟ الجامعة لا تعمل سيدي، هو في وقت حسين بن علي، هو صاحب حسين بن علي. وقت اللي حسين بن علي دخل عليه العياري يونس العياري ومات، قعدوا زوز أولاد عداهم سيدي علي بن عون للمغرب قراهم، مات في الغيبة نتاعهم، في غيبة الأولاد. وقت اللي جوا هنا مدفون، بنوا عليه الجامع، بنوا القبة وبنوا عرس برك، ما يمكن في ألف في 900 في 1010 1020 هكا. العباد من وقتاش ما تجي وحاجة اسمها زردة من وقتاش بدات؟ ما جايين من حياته هو، وقت اللي من هو حي، وقت اللي هو حي سيدي علي بن عون يجوه، منهم واحد جاء مريض قال له يا عون يا ولدي هذا اخر سقمه اليوم، وتقول رتحوا سيدي علي بن عون، راهو هذاك هو من هو حي تجلب الضياء. والزردة هذه حاجة اسمها زردة من وقتاش بدات تتعرف والعباد تجي تبات؟ والله زردة حسب ما نعرفناه وحسب ما يقول نروي على ابويا، الزردة بدت من الاربعينات، عام 940 هكا حسب. الحضرة ما زالت تو، زالت الحضرة تو تتنصب نهار الخميس. اي كانت مازالوا شوية يتصلوا في الحضرة، الحضرة تو ليلة الجمعة يجوا ناس، يجوا من كامل الجهات ويعملوا حضرة ويزوروا ويمشوا على رواحهم. العوام الاخرانيين surtout بعد الثورة شنو اللي تبدل؟ نعم. بعد الثورة العوام الاخرانيين هذوما ما تبدل فيهم شيء؟ بقات الزردة كما هي؟ لا ما صار فيه شيء، هنا ما عندنا شيء هنا في لا الزردة ما معناها بقات كما هي. لا ما توقفت عام ولا عامين، والعام اللي فات جت العام اللي فات جت باهية، تبقينا سنة بحول الله. المهرجان هذا أنا من اللي بديت نعقل مولود 38 ما يتكونش المهرجان نتاعو.